يلعن. لا مرحبا شباب، كيفكم؟ اليوم راح اكون بلعب Fortnite Battle Royale solo. فهلا صعب اني افوز، اكيد ما راح افوز. هلا انا عندي 8 wins ولا وحده صورتها عشان ما بتوقع ال wins، يعني انا بس بلعب ممكن اجيب win ممكن لا. فهلا خلينا نبلش ال game. وعم بعمل انا Fortnite lives وعم باخذ views، فشكرا لل views على ال live. اذا بتحبوا ال channel اعمل subscribe، بتحبوا الفيديو اعمل like، ويلا نبلش. بدي احكي عن spawn island، انه بالالعاب الثانية تقدر تروح عليها عشان في قوارب وهيك، بس Fortnite للاسف ما بتقدر. بس احسن عشان افرض انه storm مش بال spawn island، اتوقع هي هيك، اتوقع بركي عندهم طريقة ثانية انه في storm هاي storm هاي، بس ما اتوقع، عشان لا اتوقع انه بس storm وحدة. ف اذا storm كانت جاية على spawn island لازم دغري تروح ل حرام، ما قدر ياخذ ولا واحد. يلعن. ليش الباص بضل هيك يتحرك؟ 1000 مرة صارت معي. okay راح ننزل على البيت عشان كتير منيح، كتير منيح. في لسه بيوت ورا كمان تقدر تروح عليها. okay كمان في Pleasant Park، اذا لحقت لك بيت دغري تروح على Pleasant Park وهيك، بس في بيوت ورا احسن. راح اطلع ال umbrella من هلا عشان الحق. يا رب ما حدا يكون جاي. بقدرش اطلع لورا عشان راح اتأخر. في medkit فوق، يا الله بديش medkit هلا، بدي فرد. ولا فرد، كلت هوا ولا هي assault rifle. ما سمعت صوت حدا فما اتوقع. سير سير في chest ين كمان. ال medkit لسه ما اتاخدت، مستحيل في حدا هون. كمان shield، 3 shields. ايش هاد؟ ايش هاد ال purple tactical؟ Shield potion. كان لازم اخلي slurp لبعدين، على الفاضي اخذته. okay يلا هون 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 هون، بس في كمان chest. Bandage كمان shield. احتاج shotgun. لا بس بلحق الوت بيت، بيت ولا بيتين، بحاول الوت قد ما بقدر. يا الله بكره لما ال AI ما تكون هون، ما معك وقت تلوت. في 4 بيوت، بيت كبير، 3 بيوت كبار وبيت صغار. بحاول الوت قد ما بقدر، بس اتوقع اني راح الوت بس هدول اثنين الكبار اللي هون، هدولاك اثنين اللي بعد انساهم ان شاء الله. وبلوت بسرعة. شكله في حدا. عندي احساس كبير انه في حدا. لا بسرعة بسرعة loot. وال كم shield. بطل عندي وسع اخذ shield. والله لك ابني. Okay yes. الله الله اخر بيت. اخر بيت بسرعة بسرعة بلح. يلا يلا. انا لازم اصير انتبه اي لحظة ممكن هلا واحد يطلع لي. مش ملوت. Yes بسرعة ضايل 36 ثانية. وفي chest. ويا نفسي SCAR بس او sniper، والله نفسي sniper. يلا sniper ان شاء الله. Sniper بسم الله sniper. لا هيك كثير، هيك كثير. كم من shield؟ صار طالع لي 6 shields، 2 شربتهم، 2 معاي و2 بالبيوت. وال وال كثير. Okay bandage هون. بدي sniper، هذا اللي بدي بس. والله 41 alive. في بيوت هون صح، بس برا ال هاي بقدرش اذا، بس هدول مش اللي كنت بحكي عنهم، اللي كنت بحكي عنهم هون يعني الزرقاء. هلا محمد، عم بعمل فيديو، عم بعمل فيديو، كيفك؟ هلا بنلعب دو. عندي YouTube channel، احكي لك بعد هاي ثاني. 39 alive. ملوت هاد، ولك مش ملوتين، مش ملوتين. بسرعة بسرعة بروح. ما بعرف اذا انت بيطلع صوتك ولا لا على الفيديو. لا عادي، ما اتوقع بيطلع صوتك، بس عادي لو طلع صوتك عادي، بالعكس احسن. من شان الله يلعن، يا الله بنت. انا بحكي لك ثانية بس اخذ chest. AHE، اكتب AHE. 115، 115 E. بالله عليك محمد، HE بعدين MAN بعدين gamer GAMER. اسمع يا زلمة، بهاي ال game صار طالع لي 6 chests، قصدي شو 6 chests، 6 shields. اسمع مش بس Fortnite بس، اسمع 6 chests صار 6 shield. يا sniper، yes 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 yes. بس بدل ايش اخده يلعن بو shields يا زلمة، مش عارف يلعن صار طالع لي 6 shield. مش عارف بدل ايش. خلص بقى ال shotgun، مش كتير بستخدم ال shotgun انا. شكرا. اسمع، تركت shotgun من هبلي، تركت shotgun. خلاص لازم، مش عارف، مش كثير. لا بطلت. في ناس في حدا عم ببني. بعد هاي بس اسمع، هذا خايف اني اطلع له، عنده والله باني fort منيح. ببلش شوي. هذا هلا كيف المفروض انا اهجم له اذا ما معي shotgun؟ بي انا بيلي. يلعنها. تحرك، تخبى وراي الشجرة. ولك اطلع خلصني. طيب 18. اوه في بيوت هون يا زلمة. صرت ايش؟ احلف، انت امبارح بلشت تلعبها. اسمع طلع، قتلته قتلته. اسمع يا زلمة، انا هلا مش عارف ايش اعمل. اخذ ال shotgun بس بدل ايش؟ ولك عندي lag كتير. استنى استنى، تحسن يا lag، تحسن. لا ولك بنفعش هيك اضل ب lag. استنى يا رب يا رب يتحسن، تحسن تحسن. ايوه ايوه ايوه، ما عم بيتحسن. اوه في drop هون. محمد في drop هون. ولك عندي lag خرافي عندي، يا الله. تحسن. من سألتني امبارح. كنت فيش حدا في هذا البيت، عشان لو كان في حدا باكل هوا. في chest فوق؟ اخس، مش بس ما في حدا، في chest فوق بس ما بقدر اخدها. Wow. ولك يلعن. ايوه اشياء بتخزي. Yes ال lag تحسن. قصدي شو ال lag تحسن، بطل في lag. اسمع ضايل عندي 10 life. بعمل فيديو. محمد. شال المايك شكله. عليه يتحرك. 10. في واحد تخبى ورا الشجرة، اتوقع شافني. وين راح؟ طيب علي اتحرك. وال هاي نزلة خطيرة. علي اتحرك بسرعة. ضايل 9. بلاش اتنرفز، شو اتنرفز؟ اتوتر. اخس في بالون هون طالع له انا. ما حدا اخده. والله خايف اول ما افتح حدا يعمل لي snipe. في اشي ازرق في هذا البيت؟ رايح له بتفرقش. يا رب legendary SCAR، يلا يا رب امين. legendary grenade launcher، بس بدل ايش؟ انسى انسى، بديش shields، بديش shields. لازم ارجع شوي. انا هيك عم بقدم شوي. انا هيك في الدائرة، بس بدي اطلع، بضل برا شوي. ونتأكد في وراي برج، مكاني خطير. اسمع هلا كسرت ال base تبع واحد. نفسي اتخبى ببوش، بس ما راح اتخبى. في حد عم بطخ عليه من هون. يا حبيبي شباب اسف بس راح اتخبى ببوش. فيش اي حل تاني، هيا فيش اي حل تاني. ضايل 6 alive، فيش اي حل تاني. خليني بس اطق ظهري، هاي الطق، احرك اصابعي، بعرفش اطق اصابعي بس. متوتر متوتر. 6 alive، 6. يا الله. هاي البالون جنبي. أنا عندي 8 وهاي ممكن تكون التاسعة إن شاء الله. أنا فزت 2 سولو لحالي. اسمع، أنت متى جبتها؟ امبارح؟ ما بعرف، 3 يمكن، بعرف كثير بلعبها. وال بقى أنا متوتر لأن هون level 44. أتوقع إنهم شافوني. وك أنا متوتر متوتر. 5 alive، 4 غيري. ليش متوتر؟ ما أنت أصلا عندك wins. خلص خلص خلص. أوه. هذا عم بضل يطلع. احلف. قتلت واحد هلا كان في bush. ضايل انا وواحد. يلعن. لا فزت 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 بفيديو، فزت بفيديو. yes، هيو على يوتيوب، هيو. شباب شكرا عشان تحضروا، شكرا عشان تحضروا. ان شاء الله حبيتوا الفيديو، وهاي فزت لكم في game. خليني اصور شباب. الصراحة يعني انا هاي اللعبة كان خرافي، وقلت لكم البيت خرافي، وهي نزلت على البيت فزت اول. شكرا عشان تحضروا، ان شاء الله حبيتوا الفيديو، وسلام. Hello, do you receive my echo? My life is a party.